بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. صلوا على النبي. خالتي، عماتي، خواتاتي في كل مكان، ومرحبا بكم عند أحسن محل في العالم، اينو ميناج، محل لبيع الأواني المنزلية. اللي راهم يسقسونا على ال magasin خاوتي، رانا فاتحين في ولاية المدية، قصر بخاري exactement. ديري في ال Maps اينو ميناج يجيبك directement عند ال magasin. نجيبوا البضاعة الحصرية، البضاعة الأصلية، البضاعة اللي ما تصيبيها في حتى بلاصة. بسم الله ما شاء الله، وباذن الله واش تحتاجي كامل متوفر. ما عليك اختي ولا اخي راك تفرج فينا، ديرنا j'aime في الفيديو، تعليق شباب من عندك كيما نتايا، و partage si possible. par exemple في ال électroménager متوفر عندنا ال bras، ال séchoir، ال hachoir، ال défroisseur، ميزان، رحايه تاع القهوه، air fryer، pétrin، ماشينه تاع القهوه، les bouilloires، اي حاجة في ال électroménager في الاصلية متوفرة عندنا. مرحبا بك باسعار بزاف يعجبوك، و toujours خاوتي البضاعة الاصليه، نخدموا غير original. وعبري لي اختي واخي، الله يبارك على هذا ال panneau وعلى هذا الجمال الفتان، بسم الله ما شاء الله. en exclusivité عند اينو ميناج، الحطه والمحطه، الله يبارك. هادي لنا j'aime اختي في الفيديو، واي كملون لك بضاعة كبيره، الله يبارك. ونبداو خاوتي، بسم الله ما شاء الله. واش تحتاجي في الدار؟ les moules تاع ال gâteau، friteuse، les panineuses، حتى الطاجين تاع الطاليان اللي كان مفقود راهو عاود توفر. ودوك نوري لك واحد les friteuses بسعر رمزي جدا وموديل بزاف يعجبك. وكاين واحد الموديل كان مقطوع ماشي كاع متوفر، عاودنا جبنا منه هذا الموديل اللي سعر تاعو رمزي، حاجة ما شاء الله، يجي بالشبكه، فيه les couleurs. و en même temps نساء ولا خواتاتي les clients اللي سقسيو علينا هذا الموديل تاع الالمون ولا هذا الموديل يكومونتيو لنا، الله يجازيكم. هذا meilleur modèle تاع friteuse متوفرة في الجزائر. وشوفي الله يبارك اختي les porte-épices اللي رانا موفرينهم في الحديد، في ال inox، في ال bois، اي موديل يعجبك، اي موديل يعجبك. même اللي خاصهم التوصيل يدير capture على الموديل اللي يعجبك يوصلك à domicile. اللي يحبوا يسقسوا على les prix تاع السلعة يديروا capture يبعثوا لنا la page، رانا نريبونديو 24 ساعة على 24 ساعه. اي موديل يعجبك ديري capture وبعثي لنا في la page. وما تنساوش خاوتي تدعمونا ب les j'aime، ب les commentaires في التيك توك، في اليوتيوب وفي الفيسبوك. وشوفي les cocottes، الله يبارك اختي مدام اللي نوفروهم، نخدموا الحاجة الاصلية parce que سلامتك وصحتك عندنا اولى من الفايدة والبيع. ما نجيبوش السلعة المقلده في الكوكوطه ونبيعوها بسومه رخيصه، قادر في اي وقت لا قدر الله تكلاطي في وجهك. حنا نجيبوا السلعة المضمونه، السلعة l'original، سواء في الكوكوطه سواء في اي article في ال magasin نوفروا البضاعة الاصلية. تزيدي 100 ولا 200 وتدي حاجة originale خير من ال copie وخير من المعاود اللي راه يمشي 3 jours.